السلام عليكم الشعب الجزائري، معكم خوكم ترابا تي في التونسي. رجعنا في الحلقة الثانية، عاشور العاشر، الزواج المصلحة، الحلقة الثانية اسمها. الناس الكل شيخين على ال réaction نتاعنا، شيخين جايين ريكسين بعضينا في رمضان الكل. ان شاء الله شهية طيبة كان مازال السحور ما شقال الفطر، وان شاء الله صحة شريبتكم كان تتفرج بعد ما شقيت فترك الولاد. المهم الشعب الجزيري ما تنسيوش ال like والاشتراك وتفرقعوها بالكومنتيريات اللوطة. وبالله ما ننسيوش ندعيو لخونا الممثل هذا نتاع عاشورة يا اخي تفهمنا. سويلح كان ذاكرتي قوية، اسمه مريض شوي، ندعيو له الناس الكل في الكومنتيريات بالله ان شاء الله ربي يشفيه. وكهو الولاد، يلا بينا ندخلوا في الحلقة نتاع اليوم. هذا دحماني كي حوت عليا ما رانيش هنا. درنا visite surprise ونوري سبق قالوا بلي راك هنا. نوري من بعد فاهمها لقمان هكذاك. صح يا اخي، قلت لك ما تجريش في ال couloir. اخي دراري يا اخي دوكا كيفاش راح نهضر معاه انا؟ هذا الصامت هذا يجيب العرضة. قولوا جوج كلمات حلوين كيما تعرف، وما تنساش بلي تقولوا له على نزيدوا له زيت. على بالك شحال راه يسنى؟ شنو شحال؟ بزاف يا مولاي بزاف. مولاي شو يصدم عليا الدحماني؟ شد الفليشه. فليشه؟ ايه على بالي بلي فليشه، بصح واش يدير فيها رقبتك؟ قال لقمان هو اللي دار لك هكذا. بعد نوري لهم بعد. صح لقمان صح. ما تسقيش عليه مولاي، على خاطر انا عندي الكراجم راهو سرحهم لي. ياه باش عليك. ايه الفليش هذه مولاي، بين له بلي حنا رانا متحكمين. ولدو ضربه يلعب معاه. مرحبا. الزواج المصلحة، شكون اللي يتزوج؟ شو ديك الصدفة، شو ديك الصدفة الشابة. واش راك؟ واش راه من الدار؟ ça va؟ شكون انا؟ كيفاش هي الحالة يا سيدي قول لي. عاشور. ما جيتش باش نقصر ونشرب لاتاي بالقلب اللوز. على بالك وعلاش جيت؟ جيت parce que عندك بزاف ما جيتش وتوحشناك، هذا ما كان. عاشور. الدين ديالك راهو غير يزيد. اللي يسالو فلوس. على بالي عنده دين كبير معاه. هذاك هو اللي رفد لنا راسنا. احنا على بالك عندنا الدين الصلاة من الصباح حتى القيام الليل. انا نهضر لك على دراهمي. قال له الدين عندنا الصلاة من الصباح لليل. خلاص عليك malus. بصح يا دحمانيس على بالك احنا هذه الايامات شوية الحالة مزيره وكما قال لك يا اخي مول التاج ويحتاجونا كيفاش؟ يا اخي ماشي بعث لك الزيت. زيت. بعث له الزيت. ماذا بيا تحبس la livraison تاع الزيت. stopis. stopis. وترجع لي دراهمي كاش ماشي chèque bancaire. دحماني هذيك علاش يعيطوا له دحمانيوس. بيك رانا جيران سبحان الله. في الاخر نصيبوا ارضية ونقدروا نتفاهموا. Bon انا راه ما عنديش شوية صوارد راني مخليهم عند الملك تاع الحبشة. فهمتني؟ مالا تجوز عنده قول له باللي قال لك عاشور العاشر اعطي له ذيك الامانة وهو على باله. نعطيك سمانه. عنده فلوس. اسبوعيس. اسبوعيس. من اليوم حتى الجمعيس. لو كان ما ترجعليش دراهمي يا ربي خلص التاري والمتريس ونعرف واش ندير. Adios. قال له برا شوف عندي فلوس عند الملك نتاع الحبشة، قول له تو يرجع لك الفلوس. دحمانوس الجيش نتاعو تقول الجيش نتاع الروميان تفرج ملبسينهم في الاحمر. هذا وين جاي؟ هذا وين جاي؟ كنت دوك نخبطها نطير البقرة كاع. هذا وين جاي؟ راح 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 راح. رانا عندنا ديون ومسالين وانت جايب له. دوك واش نديرو مولاي؟ واش نديرو؟ واش نديرو؟ دحمانوس درنا في محنوس. دحمانوس درنا في محنوس. ولا كعبة يا مولاي الملك عاشور العاشر. Normalement يزيد يعلن عليه حرب واحدة. هي خلات. وراكم واصلين. اسمح لي مولاي، الميزانية نتاعنا ما تسمحناش نردوا الدين نتاع الملك دحمانيوس. فما لا فلوس لا فما شيء. والخزينة؟ اش من خزينة؟ الخزينة فارغة. والمال اللي فيها رانا نردوا الدين تاع المملكات اللي سالونا. عنده برشا. ما تنساش شحال الملك راه يسال. شحال؟ بزاف يا مولاي بزاف. والملك دحمانيوس يلزمنا 6 شهور على الاقل باش نرمبورتيوه. 6 شهور نرمبورتيوه. 6 شهور بزاف. على بالك هو قالنا سمانه. ما نقول لكم حاجة غير هضروا مع جنرال فارس يوجد الجيش وهذا ما كان. علاش يا مولاي؟ علاش؟ كيف علاش؟ كيف علاش؟ الراجل قالنا سمانه وانتم راكم تقولوا 6 شهور. مالا انا je préfère ناتاكيوه قبل ما ياتاكينا، وهذا ما كان. اسمح لي مولاي، الملك دحمانوس عنده جيش واعر بزاف واحنا ما نقدرولوش. التونسي كيفاش يحكي؟ راك تشوف قالها direct حرفي. والحل وين راه؟ الحل يا مولاي بالرسمي قلتوا لي مصور في تونس هذه، فما لقطات مصورين في تونس ولا الكل ولا شنيا الحكاية؟ خاطر فما ممثلين توانسة زوز ولا ثلاثة ممثلين توانسة، وفما شكون كتب لي راهو مصورين لقطات في تونس ولا مصورين الكل. يلزمنا نعيشوا على حسب مقدورنا، ويلزم سكان المملكة يقشطوا شوية على يديهم ويخدموا وما يستناوش في مدخول زيت الزيتون يا مولاي. برافو برهان، برافو. احنا نحوسوا على حل من على سمانه ونزيد تعقد الامور. هذه هي الحقيقة. الحل باش يعطيه بنته يقول له هاي بنتي تزوج بها. خاطر الحلقة اسمها زواج المصالح. مولاي راك تفكر في حاجة. صافي نقول لي عليها parce que ما عندناش الوقت. الملك دحمانوس عنده 9 بنات. ايه على بالي، الله يبارك. زوج 8 منهم مع ملوك وامراء. شطت له وحده. شي عرس عاشوره بوحده من بناته. تم العريس وما عرضناش. عاشور شي عرس وحده من بناته. تبعني يا مولاي. الملك دحمانوس راه قبل كل شيء باش يزوجها. لو كان نزوجوه مع واحد من المملكة نتاعنا راه قادر يسمح لنا الدين. فهمتني؟ هذايا على بالي راك معنا على جواد. جواد هذا تونس. مولاي تسمح لنا بالانصراف؟ تفضل. شكرا مولاي. مالا شكون اللي باش يتجوز؟ لا لا يا مولاي، راني نتكلم على واحد اللي عنده اصول، عنده اللي عنده الاصول والهيبة شباب شجاع. فهمتك في الحقيقة، mais bon sincèrement ما نقدرش. Franchement ما نقدرش. كنت تسمع به زوجته. على بالك déjà تزوجت، طلقت، تزوجت، bon جبت البنات. كنت تسمع به مرته. ومن بعد جات راسها الحمد لله. انا دوك راني تما بديت ندخل في la stabilité. ندخل في la stabilité. زدت لك وحده c'est gentil فكرت فيا، mais نقول لك الصح والله ما نقدر، sincèrement ما نقدر. déjà رزان راح تقبل لك زوج. والله رزان تشدك تقتلك لك عاشور. اسمح لي يا مولاي. اما هذه ما رانيش نتكلم عليك يا مولاي. على انا واش خاصني؟ شكون تحكي في بلا؟ La tactique تاعك راهي عجبتني، شوالا خاصك شوية خدمة. ها غير وجد روحك على خاطر الحروب الجاية انا اللي حنقود الجيش. حي حسب غير وعو وقود جيش انا الجنرال فارس، وباش قلتها بالسيف. فارس زوج بنته. زوج بنته هذه فارس ولا شكون؟ شكون فارس؟ والله يعطيك الصحة الجنرال فارس. جنرال تعرف تجي من تحت. صحيت مولاي، كنت نوريها في la tactique هذيك زعما en cas طيح في الحرب ولا تلعبها ميته باش ما يقتلوهاش تمتم. Justement تعرف تلعبها مليح ميت، la preuve راك ما تستعيش في كاع الحروب تاعك. يهزو جنرال يعرس واحدة من بنات دحمانوس. عندي هضره مع الجنرال فارس. صح مولاي. مولاتي اوب تضحك تضحك. اقعد اقعد اقعد، راه جايب لك هضره زوينة. الله يبارك. فارس الخلة ديما موجودة عطاوه. على بالك اليوم راهي عندي هضره معاك لازم تسمعها مليح خاطر تفيدك 100%. يا اخي طرف الملك دحمانوس. ماله مولاي ماله، خاص حد نديروا له الحرب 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 الحرب. فارس يا فارس على شوف غير تحب غير démonter بنادم. يا كان جيت نهضر معاك ما عندها حتى علاقة بالحرب، هذه affaire تهمك انت. اقعد اقعد يا عليك بنت دحمانوس. دحمانوس عنده 9 بنات الله يبارك. الله يبارك. 8 فاقوا لهم تزوجوا مبروك عليهم. ترى مازالت واحدة. قالت له واحدة ما شافهاش. Top مزيانة top. وهذيك اللي حبيت نهضر لك عليها يا اخي راك فاهمني. مولاي ما تقوليش راك باغي دير مراة واحدة اخرى على اختي رازا. لا حسرة ماذا بيا انا ما كاش كيفاه. C'est trop tard عليا انا، هذه خممتها عليك انت يا فارس. تو بكري قال له وليه يخلو تو يعملوا يا تجي في الصح bonne idée شابه مولاي، بصح على بالك دروك يليق لي نخمم، يليق فيها تخمام. ولا انت دوك عندك trousseau راك تكمل في قرايتك بعد تخمم. على بليس ما تراطيش فرصة كيما هذه فارس. شوف نقول لك حاجة واش قال لي؟ قرايتك قال له بس. قال لي هذاك فارس نديرو عندي général انا مع الجيش تاعنا. هي زعما ça fait plaisir دحمانيس يخمم يناسبني ويردني général عنده وكل شيء، بصح دروك خاصني نعلم الدار خاصني نخمم مولاي، خاصني نخمم فيها تخمم. خمم. ما فيها حتى تخمام، هذه في مصلحة عاشور العاشر. والله التصوير محترم على الاخر الولاد، باللي باش نعمل pause بالرسمي ال qualité معناها الخدمة ككل، المخرج والكل والفكرة والتصوير والديكور برجولية حاجة محترمه على الاخر، يشبه على الاخر السلطان. تفرج الضوء والشموع والدنيا يعيشك بالرسمي في الجو نتاع السلطان سليمان. ليه الديكور عالمي. الملكة رزان. عاشور شو راك دير؟ القصر هذا وين موجود يا اخي بالرسمي؟ ولا الديكور القصر هذا ما فماش من خاطر في تونس ولا الجزائر ما نتصورش عندنا قصورات بالديكور هذا. مش الرجليه. لا راك باغي تزوج خويا مع بنت دحمانوس. يا حد تحرحر رجلاوي مازال. صار الجنرال هو نسيبو، الجنرال هو نسيبو خو زوجته وذي رزان. وانا دوك واش دخلني في زوج حين يتزوجون ندخل فيهم في الوسط انا. على بالي بلاك باغي تزوج خويا مع بنت دحمانوس غير على جال مصلحتك. انا ايه واني عارفه كاع اش راه يدور في راسك. اروحي طلي شوفي واش يدور في راسي. اروحي. انا ما يدور في راسي غير الخير. بصح على بالي يا خويا الشعر هذا مركب. انا عارف كاع كيفاش الشعر مركبينهولو هذا، ما نتصورش عنده الشعر هذا عاشور في الحقيقة. فكري زعما كيفاش انا راني نفكر. بالنسبة لك انا راني نخمم باللي خوك فارس راح نزوجو بنت دحمانيوس باش دحمانيوس بنته ما تبورش و même temps باش يسمح لنا في الديون، وهذا ما كان. هذه هي هذه هي. احكي لك الحقيقة اذا قصتيها بصح ما كاينش منها parce que هذه jamais دارت في راسي. عاشور انا خويا عزيز عليا وما راش سلعه تنباع ولا تنشرى. انا ثاني خوك عزيز عليك، واش عن بالك؟ وانت déjà سقسيتيه هو الى راه قابل ولا لا؟ لا عرفتي رايو؟ هو راه يقول غير هي اللي يديها. ايه ما لا صح ما شافهاش même pas. يوم على انا شفتك كي زوجت بك. bien sûr. هيا اخزر هو عنده رزان. ايه بصح ماشي كيف كيف. شوفي رزان اللي راكي حابة ديريني في الشريك راي، خذ راي خلي فارس يتزوج ببنت دحمانوس خير من اللي يبور. من اللي يبور يا اخي، الطفل اللي يبور هو بغا يتزوج صح. انايا لازم نشوفها. ظاهره باش تطلع، ظاهره باش تطلع مزيانه برشا. انا ثاني راني حاب نشوفها دحمانوس كاع نشوفها. ظاهره باش تطلع فارس يا فارس الزين بكله فرويويس. شبابي على بالك راني فرحان بك، راني vraiment فرحان بك fort كاع. يدلل فيه تويك يوكل فيه مليح. على بالك الجنرال تاع دحمانوس هو خارج retraite. هيا bien sûr. وشكون اللي راح يحكم بلاصتو؟ شكون؟ تا كي تولي c'est bon ان شاء الله. في الحكايات وهو مازال ما حكاش معاه même pas دحمانوس. يا فارس وحده. مش بالك يحكمك الغرور، مش بالك الانسان من ذاك يبدل الاخر يحكم الغرور ويولي يشوف روحه حاجة كبيرة وتنسى الاحباب وتنسى الانساب وتدور عليا. خسارة يعلن عليك الحرب. ندور على نسيبي العزيز هكا، نسيبي كاع كيما هكا ندور عليه، هذيك ما تدخلش في الراس هذيك. هو الدور على بالي باللي الدور يديروها. انا personnellement كان جيت في بلاصتك ندور عليك. اهلا تفضل. اسمح لي الوزير راني جايب خبر ما يفرحش. دحمانيس ما خرجش. الملك دحمانيس لما شاف طولنا وما ردينالوش الخبر. ايه زوج بنته عاقلة. اوه كيفاه؟ على راك تزوجت. هضر معايا direct، ماشي قلت لي بلي شرطت له. شرطت له باش تتزوج بها. هذا ما شنو هي تزوجت ولا؟ عرفتها مولاي وانت وزير ما سيتش كاع تهضر معاه. لا يفهمني. واش تحب نقول له؟ انت ما فاهمش روحك، قاعد تخمم وتكسل. يفضلكوا عليه بالعاني باش يتزوج. مولاي كيف غادي دار الحمام؟ دار الحمام. انت ثاني شوف كيف تقول لكم ريم بالك تستقل. هكايا حسدتني، دي كاع ماشي عقلية هذه، طمعتوني كيما هكا. هيا يا سيدي على بالك فروح الحمام دوك يوجد الجيوش تاعو ويعطيك هنا تهردت. ماهوش يفادلك. ما تكسرش راسك مولاي. كيفاش ما نكسرش راسي يا قنديل؟ كيفاش ما نكسرش راسي؟ ما داها حتى واحد، درتها بالعاني برك باش نخوفو. هكدا يتزوجها بلا ما يخمم. قلت لكم يفادلك، راني عرفتها راني. واعر. عملها له بالعاني باش. يتزوجها من غير ما يخمم. عاشور العاشر. هو دحمانوس. دحمانوس واش جابك لعندي؟ غير الخير يا دحمانوس يا جاري، يا العزيز يا الحنين. كيفاش يتلبد اخس. فكرت في الحقيقة، قلت بالك تكون كاينة عشرة بيناتنا، مالا جيتك بالحسب والنسب، خاطب راغب، باش نطلب يد وحدة من بناتك المرت خويا فارس، المرتي خت فارس، تمشي مرتي خوها رزان، مرتي خوها فارس، جنرال فارس يا دحمانيس، فهمتني؟ دخلها بعضها. انت حبيت تناسبني ولا حبيت يا دحمانيس. ورونا الطفلة بالله، والله نحب نشوفها الطفلة. شكون فيهم؟ اللي شرط لك. ها؟ اللي حاب تزوجها، اللي راك حاب تزوجها. اي واحدة مش مشكل، واحدة فيهم. او جيه الجنرال. يا درا مولاي فرحني. الحالة ما كانت سهلة، سمعتو وسخ وذنيها السيخونه. انا نعيط وما نحبط راسه، كلمة ما قالهاش، قلب دخل فيها. انا نعيط وهو كلمة ما قالهاش بالسيف، وهو مشي ويتلبد عنده مشيت واسلو. باش قبل وش بك؟ تقدر تخير يا دحمانيس. واش هاي ذيك جوابي القمرات اللي عندك الله يبارك. واش نقول لك يا دحمانيس؟ وروهم لنا الكل. هذه اسمها طاووس. طاووس معاه ولد المير تاع جوفنتوس، تما طلبني ما قلتش لا. نقول لك الصح يا دحمانيس، عنده مادة. زي الصحيح réservée. معليش زوجة. هذه اسمها سيرينا. ماهيش خايبة سيرينا. خطبها ماركوس. خطبها. اي كل مرة تاعي. امير اسباني. كما يقول مثل عندنا الله يكسر قل عسل بيناتهم. شو يدور عليهم الكل في الواحدة بالواحدة. وهذه؟ هذه اسمها شاكيرا. غير البارح خطبها بيكوس. يلعب. عارفوا سبقنا. بيكي نتاع البرشا، برشلونة. هذه شهيرة. الصغيرة. تبريباري هاد العام باش تجوز البكالوريوس. pédophile. لا pédophile لا. نقول لك الصح، هذه كي تشوف في وجهها تجيب الباك. وجهها نتاع الباك. 9 هما باش نقعدوا واحدة. وهذا؟ هذه هي مرت الجنرال. عاشور على بالك واش خيرت؟ خيرت المازوزية الكبيرة تاعي، مو عينية. هذه هي. هذه هي اللي باش يتزوجها. مو عينك. نعم. عقيلة. عقيلة اسم شباب. بابا راح نتزوج. Normalement تزوجي بالجنرال. راني فرحانة. كتشوفي انايا يا فرحي وسعدوس كبيرة جا الحبيبة ديالي بعد ما كنت وحدي. روحي روحي من هذوكم الكل بعدين. هاي فرحانة، هاي فرحانة. عاشور واش نقول لك يا فارس؟ شو وصفها له تو؟ كيما نوصفها لك قليل، ما عنديش الكلمات اللي تقدر نعبر لك على وجهك. سمعني الوصف. تسمى شابه مولاي لون جابت الغول ياك. تقدر تقول عندها الدم يجبد الغول. تقدر تقول لاباس فرات. يعطيك الصحة مولاي. ما تبقاش تهضر. معناها الدم يجبد. وكذا السر. معناها الدم يجبد الغول، معناها الغول حتى من الغول يعجبها، معناها تعجبه. ياك تعرف العين. يا ودي سرك في بير خطاتك. ايوا صحيت نسيبي العزيز. فرحان يا بارك فرحان. اسمع الزغروطة التونسية، اسمع. هذه تونسية شو اسمها؟ والله نسيت اسمها. يا ناس القصر اللي سمع يقول اللي ما تسكن بعدها هذه بنت حومتنا، هذه تسكن بعدها في تونس، أنا نعرفها معناها تسكن جارتنا كانت. فارسنا الغالي نهار الخميس بقدرة ربي القصر نخليه يخدم على سيق واحدة نعملوا لك عرس. باللهجة التونسية هذه، الآخر التونسي الآخر يحكي بالجزيري، هذه تهدر باللهجة التونسية. نوري يا اختي غير بالعقل عليك حركتينا على بالك. من الفرحة باش نخرج من عقلي. اسمع نقول لك الحلو بقدرة ربي علينا نعملوا لك فرح يقعد حديث الناس الكل. الله يسلمك على بالي باللي تتهلق. هي تخدم كلش مبروك. دورها طباخة ظاهر لي، الطباخة نتاع المملكة. الله يبارك فيك نوري. نستعرف بيك نستعرف بيك. شكون اللي عنده الزهر دروك ويتزوج معاه بالسلطان دحمانوس؟ ها انا. تدهني عندك الله يبارك نورية مرا ونص كل صباع بصنعه. الزر ما شافيهاش بنت دحمانوس. صاحبي انا اللي تقلقت، لو كان صبرت كون جبت اميره ولا بابيشه ماشي خير. نوري. راني جاي. الزهر صاحبي، الزهر هذا هو. قاعد يتخيل في بنت دحمانوس الزين والجمال. هاي بعثت له رسالة، هاي بعثت له message، بدات تروح، بعثت له تويتر. قصة حب، ميساجات، برشا ميساجات بيناتهم. كيفاش زعما راهي شادة التليفون. يا ربي، اسمع الصوت، زعما راهو كي التليفون، راهم يهدروا بالحمامة. شوف المملكة، انت كبيرة المملكة. هذا كله تركيب يعني، ما فماش منه. هاي لحظة الصدمة تو، لحظة مرحبا بك، المفاجأة الكبرى. مرحبا خويا، مرحبا. القصر نورته والحمد لله، دوك رانا عائلة وحدة. بنتي شوفي الذهب اللي راهم لابسينه، صاحب رفيق. سكتي ما دوك يسمعوك. مرحبا بكم، راكم في داركم. واللي حق الطريق لاباس، ما عييتوش. لا ولا رانتيك، à part شوية circulation جهة كاليتوس بحنا ما شوية circulation. ودوك نقول لك الصح، واش من الدار اللي ما فيهاش 4 5 عواد؟ وشكون هي؟ ورونا عاد العروس هاي. انا هي منهم العروسة. شكون اللي غادي يديها فارس؟ لا اكيلا بنت دحمانيس. اكيلا ميس. بابا وراه العريس. ما تخلطيش، راه جاي، بصح ما تنخلعوش. ما تنخلعوش، راهي ما تشوفيش la carcasse، خاصك كذا la carcasse تقدر تخلط الانسان يشوف ال fond القلب. يما دوك انا ندبر راسي، اسمحوا لي دقيقة دوك نعاود نولي. تفز الزواج على وراك ريح رازان، رازان تشوف. ربي يستر شنو تعمل. على بالك النساء كي تولي هكذايا عرس ولا حفلة ولا عرضه يحبوا بزاف يوجدوا، يحبوا بزاف يوجدوا. اوه فارس راك هايل. فارس محلاه، اخزر فارس. هادي علاه درتها؟ هادي انا درتها باش تقلع عليك العين، 5 وخموس عليك. bonne idée شابه هادي يا نوري. جاي باش تعمر خوها، تعمرو. يا دراختي كي راني شباب. ها تحضر في روحك. قلع عليا. علاه ما جانيش مليح؟ هاد العرس غير نساه، غير هي اللي ما تديهاش. علاش اختي؟ علاش اللي كيما هكا؟ انا حتى الواحد لقى اميره وبخير عليها وقال لي دير l'avenir، ديري لي كيما هكا، عكسيها لي. انا نعكسها لك. شوف غادي تدخل، غادي تلقى زوج عذرات في وسطهم وحده عريضة تقداه. صح، والعراضات ما عندهمش الحق يتزوجوا مساكين. روح شوفهم بعد تهدر. هذيك الوسطانيه. شوفوا منين يطل البنت، راهو تصدم وجات صدمة حضارية. يا درا ابويا قداه عريضة عريضة اختي، عندك الصح والله. القصر ما يكفيش، او يدرحوني كيما هكا. ايه هذه خدمة السي الوزير تاعنا، يبغى يقيسك على راسك، وعاشور غير يتبع فيه. كيفاش باش يفسدوا كل حد كي غادي يديروا؟ شنو هي الخطة؟ مولاي دحمانوس، نجدد لك تحياتي وكل شيء مبروك. بداو يقلقوا العباد. على بالك رانا مع مصاريف العرس وهذا يكلفنا كثير. ولذا نطلبوا منك تساعدنا، رجعنا شوية باش نردوا لك دينك حتى الدولار الاخر. c'est normal نردوا له حتى الدولار الاخر. وكيفاش مالها؟ حنايا الانسان هذا دار فينا الخير، حنا لازم نوقفوا معاه رجال. ايه مش بيكو مش بيكو تهضروا على اللي عند دراهم والكريديوس. ينسوهم الكريديوس. ما يهمنيش دراهم، انا المهم بنتي تفرح، هذا ما كان. صح، دوك كما قال لك الرزق راهو في الرجال، هما الدراهم واش ما كان والو دراهم. وبالنسبة لهذه انا نقول لك وحده كيما هذه عيب تشيط لك في القصر. واش بيك؟ عاشور ما خبيش عليك، كنت نستنى في هذا اليوم بالريق الناشف باش نتزوج المازوزيه ديالي. هذه المازوزيه تاعك وشحال في عمرها؟ 45 ورده. كبيرة عمرها 45 ورده. تسمى هذه تقدر تقول بوكي تاع ورد. الله يبارك الله يبارك. جات. لو كان جات مرجانه مش ورده، قال بوكي. راهي تبان صغيرة عليها. يا بابا وزيد رعف. يا يما سد ذرقلش. لحظة لحظة. يا راهي تبان صغيرة عليها. يا بابا يا يما سد ذرقلش. عاشور واش بيك؟ ما فهمتيش الفاز الريم تاع يرعف يهبط له الدم من خشمه وقت اللي كمل كيف واش قلت لك؟ نعطيكم امانه تهلاو فيها. كي يجبدوا له على مرته يرعف. نوسع في الاراضي والمدن. ديت الشرابيس وسرشان. العريس راه حشمان شوية. انا اللي حشمانه. حشمان شوية. ها ولا خويا العزيز. استنى. ها ولا السبع تاعنا. اقعد خويا. سنايس لبس. مولاي واش راك لاباس؟ تشرب اتاي دحمانيس؟ لا لا مولاي لا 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 انا هنا وانت تربي في لاتاي ما جاياش يا صاحبي. جا النوري في بلاصتو باش يفسد الزواج. شحال درتكم مولاي؟ ما كان له. باش يجي يعمل العيب، باش يجيب العيب، باش يعمل الفضح. نزيدك كاس شبعت. صح وانايا ما تسربيليش. فرحانة بيه ما يهمنيش، المهم تتزوج. شحال متواضع. شحال ديري سكر؟ 5.5. 5.5 ديري سكر 5.5 تحط. البرابط اللي بعتهم لي هم مخبيين. انا بروحي كاع رميتهم هذوك. كيلو سكر. الخانيه جاتني فارغة. فارغة كنت نبيبي لك برك. عجبها ليه عجبها ما يهمهاش هي كبير صغير بطي. بابا شحال هايل. يضحك والله يضحك يا بابا. شوف صح جاب لي ربي شايفك. السيمانة اللي فاتت كي جيت عندنا في القصر. هذا كون ما تكون تلاقيت به غير ذيك شحرب، خاطر هذا يموت على الحروب تما داير شحال يموت على الحروب. اسمح لي مولاي بالانصراف، امر عاجل. كيفاش شنو باش يصير؟ بعد اذنك مولاي. تزوج النوري؟ مبروك عليك سي النوري جنرال فارس. راه ما حبوش يحلبوا به النوري. قنديل خليني وحدي. خليني وحدي. على بالك دحمانيس الحالة كيفاش راهي تمشي في القصر. الشغالات راه من لهنا قنديل راه مشغول بالبزاف. قنديل هو الوزير. يخاه من بكري يا بابا نحب نتزوج براجلي يكون بطل يموت في الحرب يا بابا. على بالك باللي انا كي نخرج الصباح ما نعرف الا نولي حي العشية ولا ما نوليش، بصح دائما نتلاقى مع الموت. دائما نتلاقى مع الموت. jamais مات. مازال بصح نقدر نموت. ها بصح حتى بابا كي يروح الحرب يديني معاه، مالك نعود نجي معاك. لا المراة تقعد في الدار، الراجل هو اللي يحكم. الراجل بكلمته واعر. هذا اللي كنت نحوس عليه، نموت على الراجل اللي يحكم في المراة. يعمل حاجة يخليها تندم على العرس، فهمتوا؟ يحب يوريها اي حاجة خايبة، هذيك اللي فاهمه انا تو، اي حاجة باش يبطل العرس. ما نتصورش النوري باش يتزوج بها، النوري متزوج الاخرى التونسية نوريه ولا شو اسمه. بابا حطه هاي جت نوريه. خليني انا نسربي لهم. ليه وهو عيب ما ولاتي ما يجيش. نوريه نوريه بري يمشي يا نوريه. وجه مادام انا حيه يدك لا تحطها لراسك. نوريه باش تخلى الدنيا. نوري اش تعمل؟ شو ملبسك هكا، شو مقعدك انت هنا؟ فارس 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 فارس. نوري شكون انتيا؟ مدام عنديش هكا مع راجلي. باش تعاركوا عليه، باش تعاركوا عليه. بغيت نقول لكم باللي انا متزوج وعندي دراري. بابا كيما انت sugar daddy. ياك انا الزوجة ماشي الثالثة. ثانية فارس انا قابله فيك. قابله ليه؟ حضري روحك. ما هو التونسية باش ترضى لك براجلها يعرس بزوز، راكي تفدلكي، راكي تهضري بالصح. سامحني يا راهي تاكلك والله تاكلك. دحمانيس عاشور انها الحرب. دحمانيس انا على البلاص. من اللي كانوا يحبوا ينحيوا الدين ويحبوا باش ترسي حرب. تنسنا في شعر. وفيت الحلقة للاسف الشديد، الحلقة الثانية وفيت الاولاد. الشعب الجزائري ركزتوا بعضنا يا خويا، رمضان وجو الدنيا راكشين بعض. اخوكم تربى. كان عجبتكم ال réaction اكتبوا لنا لوطا في الكومنتات باش نكملوا الحلقة الثالثة والرابعة والموسم الثاني والثالث، وكان فما موسم رابع ولا خامس نكملوهم زاد. اكتبوا لنا لوطا رايكم واكتبوا لنا نكملوا ولا باللايكات وبالكومنتات رانا نكملوا ديما ان شاء الله. كان عجبتكم الحكاية وكهو الولاد، bye bye.